ازاي ارسم الحواجب واخلي شكلها طبيعي؟ اول خطوه ان انا لازم ابقى عارفه شكل الحاجب بتاعي عامل ازاي، بيبدا منين وبينتهي لحد فين. بجيب ظهر القلم او ظهر الفرشه واخليه موازي للمناخير بتاعتي كده، وبتبقى دي بدايه الحاجب. نهايه الحاجب من برضو نفس الطرف ده بقوم مميله كده ومخلياه مكمل الجفن اللي تحت بتاع عيني، فده يبقى ده نهايه الحاجب بتاعي. اما الجزء المرفوع فمن نفس برضو النقطه بخليها جايه متقاطعه مع حدقه العين بتاعتي، وهي دي تبقى الحته المرفوعه بتاعت الحاجب. اول حاجه اسرح الحاجب بتاعتي، هعمل نقطه هنا ونقطه على اخر الحاجب، وارسم خط على خط الحاجب ما بينهم، واكررها برضو من تحت. وبعد كده املى الفراغات بالقلم، بس ما اضغطش قوي بالقلم، في نفس اتجاه الشعر. وبعد كده هسرح بالفرشه في نفس اتجاه الشعر كده، بوزع الخطوط اللي انا رسمتها على الحاجب. الخطوه اللي بعد كده هو ان انا اثبت الحاجب، ممكن اثبته بواكس او ممكن اثبته بتنت براو جel او اللي هو الماسكارا بنفس الدرجه بتاعه القلم اللي انا استخدمتها، عشان ما يبقاش فيه فرق في الدرجات. بس كده.